السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في اول درس من تعليم الرنده. ونبدا معكم واحد الدريس اللي هو ساهل بسيط بزاف. بلا ما نطول عليكم نبداو على بركة الله. بسم الله. اولا كندخلو الابره هكا، كندخلو في هاد العوينة. حتى بالنسبة للمبتدئات اللي عمرهم ما خدموا الرنده، كنديرو بحال الحبيكه. كاين اللي كيدير الحبكة هي الاولى عاد هو اللي يخدم العوينة. نديرو جوج دلويات وننزلو من الفوق، نزيرو بيدينا. غتكون واحد العوينة ها هي نولي ندخل فيها، نضرب جنب هكا تعطينا دريس. نولي ما نشدوش في الثوب بزاف، غير شوية نبقاو غاديين. كاينه واحد العوينة هي دايما كتبقى لنا هذيك العوينة، ولي نضرب فيها هكا جوج دورات، ولي ندخل فيها. راه ساهل. هاد التدريس هو كما قالوا la base ديال التدريسات الاخرين. كاين ديال 3، كاين ديال 4، هذا ديال 1. ان شاء الله ندير لكم الانواع الاخرين. هانتوما راه مفهوم باين وساهل، حتى هو كيجي زويون، كيدار بجوج لوينات. تقدري ديريه بجوج لوينات، ديريه هكا وشوية هكا. ساهل كيجي، هو كيجي زويون. هانتوما سهل. قلنا جوج، طلعوا الفوق هكا. غنولي كيف ما قلت لكم هذا تيتسمى ديال 1. دابا غنوريكم بنفس هذا الخيط. غادي نكمل انا غنوريكم هنا ديال 3. قلنا غنديرو كما قلت لكم، الا تعلمتوا لهذا غتعلموا حتى الاخر هكا. كما قلنا ها هو، نولي بالجنب ديالو ونضرب واحد الضربة، يعني نفس الشيء هكا، جوج لويات. نولي نضرب، كنولي الاولى نضرب في هذيك العوينة، وغندير جوج تلويات وحده اخرين فوق منهم هكا. انا كندير لكم هكا باش نبين لكم مزيان. وغنجيو نضرب في هاد العوينة هادي، نولي نضرب جنب هكا، نولي لتحت العوينة الاخرى. ها هي. هذا الدرس ديال كما قالوا 3 ديال هذا. غنولي نضرب الجنيب، قلت لي ما قلت لكم غنولي لهذاك، دائما كنولي لهذيك البليصه ديك التقريبا اللي كتبقى لنا في الجنب. ندير جوج تلويات ونطلع. نولي في الجنب، هانتوما كما قلنا دائما جوج تلويات. نولي لهنا لهاد العوينه. هانتوما دائما كتبقى العوينه، ها هي دائما راه كتبقى لنا هاد العوينه. هنا نديرو جوج دورات. دابا انايا وريتكم الدرس الاول، يعني راه ساهل، لا خدمتو هادو تعرفوا تخدموا هادو، واي درس كما بغا يكون في التدريس ديال الرنده كما بغا يكون، حيت بحال قلتي هادو هما la base. اللي ما فهمت شي حاجة تقولي ما تقول لي في التعليق. مرحبا بكم. كندير الخياطة، كندير كما قالوا كندير رنده، كندير رباطي. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. تنبات موزونة، قولي في التعليق داكشي اللي بغيتو، انا معاكم. هانتوما البنات كي كيجي هاد التضريس ديال 3، قلنا هذا ديال 1 وهذا ديال 3. كاين اللي كيقول ليه البريوه، كاين اللي كيعمرو. المهم انا دابا وريتكم هي كيفاش كيجي. كاين اللي كيدير الحبيكه عاد كيخدم فوق منه. وكنعاود ناكد عليكم البنات، اللي بغات تعلم ولو كانت مبتدئة غادي تولي مزيانه في الخياطة، غير تبعوني وما تنساوش ديروا لي like و commentaire زوين بحالكم، وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد وما تفلتوا والو ان شاء الله.